السلام عليكم وأهلا بكم. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا، وهو طرح العاصمة الإدارية الجديدة في البورصة. هتقولي طيب إيه الغريب في الخبر؟ ما هي العاصمة الإدارية في الأول وفي الآخر شركة، وأي شركة ممكن يتم طرحها في البورصة عادي. الموضوع مش كده، لأنه هيكون أكبر طرح عام في تاريخ البورصة المصرية. هنشوف الكلام ده معناه إيه، وإيه هيكون تأثيره على العاصمة الإدارية وسوق أسهم البورصة والاقتصاد المصري عموما. هنعرف كل التفاصيل، تابعونا لآخر الفيديو. الأحداث بتتطور في العاصمة الإدارية الجديدة بسرعة كبيرة جدا. المرحلة الأولى خلاص خلصت، وفي خلال الشهرين الجايين هيتم نقل حوالي 45 ألف موظف للعاصمة الإدارية الجديدة، وتم تخصيص مدينة سكنية مجهزة ليهم على أعلى مستوى بمدينة بدر. كل ده بيتزامن مع إعلان الرئيس السيسي بدء طرح شركة العاصمة الإدارية الجديدة في البورصة المصرية، وده هيكون خلال بداية العام القادم 2022، وهيكون أكبر عملية طرح في تاريخ البورصة المصرية. عشان نفهم موضوع طرح شركة العاصمة الإدارية لازم نعرف الأول يعني إيه شركة العاصمة الإدارية. دي شركة مساهمة مصرية نشأت عام 2016، وبتعتمد على شراكة بين 3 هيئات. أول حاجة هيئة المجتمعات العمرانية التابعة لوزارة الإسكان، والمسؤولة عن تطوير المدن الجديدة في مصر ومنها العاصمة الإدارية. وهيئة المجتمعات العمرانية بتملك 49% من أسهم شركة العاصمة الإدارية. الهيئة التانية هي جهاز مشروعات الخدمة الوطنية، وبيملك نسبة 29.4%. الهيئة التالتة هو جهاز مشروعات أراضي الدولة التابع للقوات المسلحة، وبيملك 21.6%. ودول ال3 مساهمين في شركة العاصمة الإدارية. يعني شركة العاصمة الإدارية هي شركة حكومية بالكامل، هيتم طرح حصتها أو جزء من حصتها في البورصة. حتى الآن ما نقدرش نقول قيمة الطرح في البورصة هتكون كام بالظبط، لكن الأكيد إنه هيكون أكبر عملية طرح في تاريخ البورصة المصرية، لأن الرئيس السيسي أعلن إن الشركة بتملك أصول سائلة بقيمة 100 مليار جنيه، فأكيد طرح الشركة في البورصة هيكون بقيمة كبيرة جدا. كل ده جميل، بس عايزين نعرف ده معناه إيه، وإيه هيكون تأثيره على العاصمة الإدارية وسوق البورصة والاقتصاد الوطني. عايز أقول لحضراتكم بمجرد إعلان الرئيس الخبر ده ارتفعت أسهم البورصة في اليوم التالي مباشرة. يعني الطرح ده هيكون شيء مهم جدا وليه فوائد كتيرة. أول فايدة إن طرح العاصمة الإدارية في البورصة هيعمل نقلة نوعية في سوق الأوراق المالية، وهتزيد السيولة وجذب المؤسسات والمستثمرين الأجانب، وكمان هيؤدي لجذب طروحات جديدة ومنافسة للسوق العالمي. وكل ده هيعمل انتعاش كبير لمؤشرات البورصة المصرية واللي كانت متأثرة الفترة اللي فاتت بسبب كورونا. تاني فايدة من الطرح إنه هيعمل تنوع في أسهم الشركات اللي بيعتمد عليها المؤشر الرئيسي، وعدم انحصارها في أسهم شركة أو شركتين. تالت فايدة إنه في مؤسسات ومستثمرين جدد هيدخلوا لأول مرة سوق البورصة المصرية، وهيحصل تنوع في فئات المستثمرين، وده معناه ثقة وقوة كبيرة في البورصة المصرية. ونتيجة لكل ده هيتم جذب سيولة كبيرة لسوق الأوراق المالية بالمليارات، وهيرتفع رأس المال السوقي للبورصة، وبالتالي البورصة المصرية هتكون منافس قوي للأسواق العالمية في الطروحات اللي بيتم إدراجها. البعض توقع أن الطرح المنتظر هيساهم في جذب مؤسسات عملاقة للمشاركة فيه، وربما هيفوق في حجمه طرح العملاق السعودي أرامكو، واللي حقق طرحه وقتها نقلة كبيرة جدا في البورصة السعودية. كمان طرح العاصمة الإدارية هيفوق الرقم القياسي لأكبر عملية طرح في البورصة المصرية، واللي كانت في عام 2007 لما تم طرح المصرية للاتصالات وقتها. عايز أقول لحضراتكم من أول إعلان الرئيس عن طرح العاصمة الإدارية في البورصة والمؤشر الرئيسي بيرتفع، وفي حركة شراء من مستثمرين أجانب وانتعاش عام بالبورصة المصرية، وده نتيجة التفاعل الكبير من المستثمرين لحركة بناء المدن الجديدة والتنمية والتطوير الضخم للبنية التحتية اللي بتشهده مصر حاليا. طرح شركة العاصمة الإدارية هيكون إيجابي ومفيد جدا، بشرط يتحدد موعد ثابت للطرح والعمل من دلوقتي على استيفاء شروط الطرح. وهنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة. نتمنى نكون ناقشنا الموضوع بشكل كامل، ونشوفكم على خير إن شاء الله. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك، ولو أول مرة تشوفنا اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.